اللهم متعنا براحة البال وصلاح الحال وقبول الأعمال، وأنعم علينا بصحة الأبدان، واكفنا شر الإنس والجان. اللهم امنحنا سترا يحجب ما اقترفناه، وعلما يزيل ما جهلناه، ورزقا يفوق ما تمنيناه. اللهم لك الحمد والشكر، أطعمت وسقيت، وكفيت وأغنيت، وهديت، فلك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أنعمت به وأعطيت. اللهم اجعلنا من العتقاء في دار البقاء، وارزقنا الطهر والنقاء، وابعد عنا الحزن والهم والبلاء، وخذ بأيدينا فنحن في دار ابتلاء، واجعل ألسنتنا رطبة بذكرك دون رياء. اللهم سق إلينا من رحمتك ما يغنينا، وأنزل علينا من بركاتك ما يكفينا، وادفع عنا من نقمتك ما يؤدينا، وافض علينا من هديك ما يقربنا منك ويدنينا. اللهم لا تشمت أعدائي بدائي، واجعل القرآن العظيم دوائي وشفائي، أنت ثقتي ورجائي. اللهم ثبت علي عقلي وديني، وبك يا رب ثبت لي يقيني، وارزقني رزقا حلالا يكفيني، وابعد عني شر ما يؤذيني، ولا تحوجني لطبيب يداويني. يا رب لقد ضعفت ولا غيرك يقويني، ولقد يئست ولم أفقد فيك يقيني، ولقد ضللت ولا سواك يهديني، ولقد غرقت وأنت وحدك منجيني. يا رب اجعل عفوك عني دائم، ورضاك علي قائم، واجعلني من الذنوب نادم، ولباب توبتك قائم. اللهم امنحني القوة لأقاوم نفسي، والشجاعة لأواجه ضعفي، واليقين لأتقبل قدري، والرضا ليرتاح عقلي، والفهم ليطمئن قلبي. اللهم لا تجعلني وجعا لأحد، ولا تجعلني ثقلا على قلب أحد، ولا تجعلني سببا في بكاء أحد، واجعلني يا الله كغيمة مرت وروت، ثم ولت وأمطرت. اللهم أنت الحليم فلا تعجل، وأنت الجواد فلا تبخل، وأنت العزيز فلا تذل، وأنت المنيع فلا ترام، وأنت المجير فلا تضام.